عليكم، لاباس عليكم؟ اليوم هذه تاني فيديو تنديرها pour les élèves de la première année bac c'est-à-dire ديال التلاميذ ديال 6ème année. وغادي نحاولوا أننا نبداو واحد المراجعة ابتداء من هاد لا فيديو حتى إن شاء الله الامتحان اللي غادي يكون le 4 et le 5 سبتمبر. غادي نبداو la production écrite puisque كيف ما تتعرفوا باش نجيبوا نقطة مزيانة في l'examen ريجونال خصنا نخدموا لا برودكسيون écrite تتكون عليها 10 ديال النقاط ولا 8 د النقاط 10 د النقاط. دونك خصني ضروري نخدمها مزيان ومن بعد غادي ندير لكم شي فيديو نخدموا فيه نشوفوا الامتحان والتفصيل ديال النقاط كيفاش تكون مفرقه. غادي نبداو كيف ما قلت لكم بلا برودكسيون écrite وغادي نشوفوا اليوم كيفاش ننظم واحد لو تكست اللي تنعيطوا ليه لو تكست ارغومونطاتيف. دونك شنو هو ارغومونطاتيف؟ خصكم تعرفوا هو سي ان تيب دو تكست. لو تكست اللي مطلوب منكم في 6ème année تكتبوا هو غادي يكون ان تكست دو تيب ارغومونطاتيف. شنو هو ارغومونطاتيف؟ هو اللي تنخدم فيه دي زارغومون سوا تندافع على واحد لو بوين دو فيو سوا تنحاول ندافع على واحد الفكرة ولا تنحاول نبين رأيي ولا والرأي المضاد. دونك كاينين بزاف ديال الطرق كيفاش نقدر ننظم هاد لو تكست ارغومونطاتيف. غادي نبداو باول حاجه نعرفوا l'organisation d'un texte argumentatif. شنو تيكون في هاد لو تكست argumentatif؟ d'abord تيكون عندي un thème هو le sujet dont on parle dans le texte en général c'est-à-dire الموضوع بصفة عامة في النص اللي غادي نكتب. تتكون عندي une thèse. شنو هي une thèse؟ هي الفكرة المحورية اللي تدور عليها النص ديالي واللي تنحاول انني من الاول ديال لو تكست للاخر سوا ندافع عليها سوا نبين واش صحيحه ولا ما صحيحاش واش انا معاها ولا ما معاهاش. وتيكون عندي في هذا النص لو تكست اللي انا نكتب لو تكست ارغومونطاتيف تيكون عندي باش يقدر يكون ارغومونطاتيف خص يكون عندي فيه شنو تنسميوهم لي زارغومون هما الحجج. ما شنو هما هاد لي زارغومون؟ سو سون دي زيدي plus souvent abstraites. علاش تنسميهم abstraites؟ c'est-à-dire تيكونوا ما نقدروش نلمسوهم ولكن كاينه طريقه واحده باش نقدروا نلمسوا هاد لي زارغومون هما لي زيكزامبل. هذه حتى هي تتبقى من بين لي بروسيدي د لارغومونطاسيون اللي غادي نشوفوهم في دوطر فيديو ان شاء الله. اليوم غادي نشوفوا غير كيفاش ننظموا ان تكست ارغومونطاتيف وشنو هو ان تكست ارغومونطاتيف. خصنا نعرفوا بان لارغومونطاتور اللي هو انت ملي تتكون تكتب النص ديالك ارغومونطاتيف خصك تعطي واحد العدد ديال الحجج واحد العدد ديال لي زارغومون اللي تتبين بهم لا بوزيشن ديالك c'est-à-dire واش انت بور و كونتر واش تدافع على الفكره ولا ما تدافعش عليها etc. داكوغ غادي ندوزو دابا دونك كيف ما شفنا l'organisation du discours argumentatif تيكون عندي un thème اللي هو الموضوع بصفة عامة. تتكون عندي une thèse اللي هي الفكرة المحورية اللي تندافع عليها وتيكون عندي des arguments. غادي نمشيو حيت كيف ما تنعرفوا un texte خص يكون surtout ملي تيكون عندي un texte argumentatif تتكون عندي une introduction un développement et une conclusion. Pour l'introduction تيكون عندي le sujet à mener, c'est-à-dire j'essaie d'attirer l'attention de mon destinataire et j'essaie de susciter son intérêt. شنو هو؟ c'est-à-dire تنحاول تندير فيها لاكروش هي الجملة اللي غادي تجذب ليا القارئ اللي تيقرا النص ديالي. عندي le sujet posé c'est-à-dire شنو هو sujet posé؟ هي هنا تنوضح بطريقة اوضح باسكو في الاول تيكون عندي غير تنحاول نلفت الانتباه ديال القارئ ديالي. من بعد شنو تندير؟ تنحاول نوضع لو سوجي اللي انا ولا الاشكاليه اللي غادي تنطرحها بطريقه واضحه في واحد الجمله ولا واحد جوج ديال الجمل.
تالت حاجة هي la formulation de la thèse. دونك قلنا شنو هي la thèse. la thèse هي الفكرة المحورية ديال النص argumentatif ديالي. تنحاول أنني نحطها تكون واضحة. la thèse خصها تكون واضحة وما يكونش فيها واحد الغموض. رابع حاجة هو le sujet divisé. شنو هو le sujet divisé؟ هو تنشد أنا داك الموضوع ديالي العام وتنفرقو على حساب لي زارغومون اللي انا غادي نخدم، وتتولي عندي اون ديمارش ارغومونطاتيف، حيت انا ملي تنبغي نبين الراي ديالي خصني بحال شي ماتش د الكره، عندي خصني خطه، خصني ان بلان، خصني اون ديمارش. علاش؟ باش نوصل للهدف ديالي اللي هو سوا جيسي دو كونفانكر لا بيرسون مون ديسيناتير، الاشخاص اللي يقراو النص ديالي، ولا تنحاول ندافع على واحد الفكره، ولا تنبين واش انايا بور ولا كونتر، بيان سور tout en argumentant، c'est-à-dire tout en apportant des arguments، c'est-à-dire تنعطي des arguments، ولكن ما نجيش ونبدا نهضر دو مانيير انارشيك. لا، شنو خصني ندير؟ خصني تكون عندي واحد الخطه واضحه باش تنمشي من الاول حتى الاخر ونقدر نوصل للهدف ديالي اللي انا باغي نوصل ليه. دونك تنشد، قلنا عندي لو سوجي امني. اول حاجه شنو تندير؟ j'attire l'attention de mon destinataire، puis عندي لو سوجي بوزي، تنحط لو سوجي ديالي بشكل واضح، puis je formule ma thèse، تنخرج الفكره المحوريه اللي انا بغيت نركز عليها، وتنبدا نفرق. هذاك الشيء تنسميو لو سوجي ديفيزي، بحال تنشد الموضوع ديالي وتنفرق منه، نشوفوه من هاد الجهه وغنشوفوه من هاد الجهه، وتيولي عندي دي بارتي في لو تكست ديالي. مي حنا هنا عندي في الانترودكسيون، سيتادير انا في الانترودكسيون خصني ندير هاد العناصر كامله، ولكن بالنسبه للنقطه الرابعه لو سوجي ديفيزي، سيتادير بلا ما نديتايي، وجينيرالمون تيكونوا سو فورم سو فورم دو كيسيون، تنطرح دي كيسيون وتنحاول انني هاد لي كيسيون نجاوب عليهم في لو ديفلوبمون ديالي. بالنسبه لو ديفلوبمون خصكم تعرفوا بان كاينين 5 د الحوايج خصنا نحترموهم في لو ديفلوبمون: l'organisation، les liens logiques، c'est-à-dire خصني نخدم دي كونيكتور لوجيك، من بعد غادي نفصلوا كل بوين بوحدو. les conclusions liées à la thèse، يكون عندي ان بون ريزونمون وتكون عندي لا بيرسوازيون. غنبداو بالنقطه الاولى. شنو هي النقطه الاولى؟ النقطه الاولى هو انني لو تكست ديالي doit être bien organisé، c'est-à-dire ندير دي باراغراف يكونوا واضحين باش avec des transitions، c'est-à-dire les phrases اللي يدوزوني من فقره لفقره، باش حتى لو ديسيناتير ديالي ولا المصحح ملي تيقرا تيكون تيحس براسو يكون لو تكست. انا ديما تنقول التلاميذ يكون لو تكست ايغي، يكون شي شويه لو تكست مهوي. علاش؟ حيت تيخلي القارئ يقرا وهو مرتاح، وتيدوز من فقره لفقره وهو مرتاح وتيفهم انا شنو بغيت نوصل ليه. هذا اول حاجه. دونك لو تكست doit être clairement organisé en paragraphes. Donc il y a un S qui manque. Les organisateurs textuels doivent permettre aux destinataires de suivre et s'approprier les étapes de la démarche argumentative، c'est-à-dire هذاك اللي تيقرا بدا خصني نخدم دي كونيكتور لوجيك مهمين مهمين مهمين، وهما اللي غادي نديرو في لا فيديو الجايه. c'est-à-dire في لا فيديو الجايه غادي نشوفوا لي بروسيدي د لارغومونطاسيون، كيفاش ندير انا نحط لي زارغومون ديالي وكيفاش باي طريقه نقدر نارغومونطي. وغادي نشوفوا aussi les liens logiques ولا les organisateurs textuels نقدر واللي خصني نخدم. نشوفوا un canevas d'un texte argumentatif ونحاولوا نخدموا عليه. Les conclusions partielles sont ou doivent être liées à la thèse، c'est-à-dire حيت ملي تنعطي un argument تنخرج بواحد الخلاصه صغيره، ولكن هاد الخلاصه صغيره تتبقى مرتبطه بلا تيز، بالفكره المحوريه ديال النص ديالي. رابع حاجه قلنا le destinataire doit être capable de reconstituer le raisonnement adopté. donc قلنا يكون عندي un bon raisonnement. انا غادي نشرح لكم هاد النقطه مزيان. ملي تنقول يكون عندي un bon raisonnement، خصني القارئ ولا المصحح
ما نتلفوش معايا بحال الا ديت شي وليد صغير خرجتو ونتلفو ونخليه في الزنقه ونرجع نو. القارئ بحال تنشدو بيدو و j'essaie de lui faire découvrir une maison ولا un lieu qu'il ne connaît pas. تنحاول نمشي معاه بشويه بشويه حتى تيكتشف هذاك المكان ولا تيكتشف انا شنو الافكار اللي بغيت نوصل ليه بالنسبه لان تكست ارغومونتاتيف. خامس نقطه اللي هي هي مهمه، l'ordre des arguments doit être persuasif. c'est-à-dire انا ما تنجيش ونختار بطريقه عشوائيه شنو هو الارغومون باش غادي نبدا والارغومون اللي غنخليه حتى الاخر، حيت هادشي كامل داخل في الخطه اللي انا حطيت في الاول في ما ديمارش ارغومونتاتيف. وغادي نشوفوا لي زاردر ديال لي زارغومون كيفاش يكونوا. غادي ندوزو النقطه الثالثه اللي هي لا كونكلوزيون. دونك قلنا لو تيكست يكون فيه الانتروداكسيون، تيكون فيه لو ديفلوبمون، و تيكون فيه لا كونكلوزيون. دونك شنو هما الحوايج اللي خصهم يكونوا في لا كونكلوزيون؟ بعدا لا كونكلوزيون خصها تحبس لينا l'argumentation. C'est-à-dire je ne suis plus dans l'argumentation. L'argumentation فين تتبدا وفين تتسالي؟ تتبدا في لو ديفلوبمون و تتسالي في لو ديفلوبمون، ما تتمشيش معايا بلا كونكلوزيون. Elle doit faciliter l'adhésion du destinataire à la thèse défendue. Donc قلنا حنا تندافعوا على واحد الفكره في الاول ديال النص اللي هي ديك الفكره اللي تنوضحوها في الانتروداكسيون. في لو ديفلوبمون تنحطيو لي زارغومون بور ديفوندر هذيك ليدي ولا بور ديفوندر هذيك لا تيز. تنحاولوا ما امكن ان اللي تيقرا ليا لو تكست يخرج بديك الفكره ديال ان عنده صح ولا في الاول تيكون عنده راي مخالف ديال على الراي ديالنا، ولكن ان سيغتان مومون تيحسب راسو بحال الا غادي يقول مع راسو وي الا غيزون ولا هاد لا بيرسون الا غيزون. c'est-à-dire تيبدا هو بحال تيبغي تولي عنده نفس الفكره ديالنا. علاش هادشي الا عرفنا اننا ندافعوا على الفكره ديالنا بطريقه صحيحه. ثالث حاجه اللي هي حتى هي مهمه هي خاص لا كونكلوزيون تكون sous forme de conclusion. Elle doit conclure بحال تدير ليا ان ريزومي ديال كاع النقاط اللي تنشوفهم في الاول. مازال غادي نعاودو نديتايو encore plus شنو تيكون في لا كونكلوزيون. هنا لا لاحظتوا جمعنا كاينين 4 ديال الحوايج اللي خصنا نديروهم في لا كونكلوزيون en plus de هادشي اللي شفنا قبل. Elle doit, c'est-à-dire la conclusion, elle doit réaffirmer. شنو هي réaffirmer? Elle doit résumer les arguments de manière très concise, بطريقه ملخصه بزاف وتكون بطريقه d'une manière pertinente، بطريقه شويه صحيحه. نقول المهم اللي خصو يتقال واللي خص يبقى في الذهن ديال القارئ ديالي ولا في الذهن ديال المصحح. Donc je résume les arguments, donc je réaffirme, j'appuie ce qui a été dit au début. Je fais allusion à la contre-thèse et j'essaie de la réfuter, c'est-à-dire des réfutations ou une réfutation à l'حساب, où je présente un nouvel aspect, c'est-à-dire هنا تنقدر نبين واحد الجانب واحد اخر الموضوع ديالي. رابع حاجه c'est le fait d'interpeller qui mon destinataire اللي هو يكون مصحح ولا يقرا النص ديالي. je dois l'interpeller par une question et ce qu'on appelle l'ouverture. Donc la conclusion ديالي ديما à la fin je dois poser une question pour amener mon destinataire ou celui qui corrige la copie. Je dois l'amener à réfléchir ou à revoir sa manière de penser, pourquoi pas. Maintenant, on va passer aux ordres des arguments. Donc, il y a 3 ordres qu'on peut respecter. Donc, soit on va opter pour le premier, soit on va opter pour le deuxième, soit pour le troisième. Donc, تنختار ما يمكنش نخدمهم كاملين. Mais parfois, على حساب نقدر نبدا بلordre ناخذ je peux opter pour l'ordre croissant, je peux opter pour l'ordre décroissant,
Je peux opter aussi pour l'ordre nestorien. L'ordre croissant, il est l'argument le moins fort, hein, et ça c'est très important, à l'argument le plus fort. On va نخدم des liens logiques comme d'abord, encore plus, surtout. Donc, بالنسبة لهاد l'ordre croissant. Les زوين فيه c'est que تنبداو بان argument qui n'est pas très fort. حتى le destinataire ديالي تيحسب راسو non, il n'est pas convaincu. J'avance un deuxième argument plus ou moins fort, puis j'avance un troisième argument ou un quatrième argument qui est plus fort. Tout dépend du nombre d'arguments que je vais utiliser. Il y a l'ordre décroissant aussi, de l'argument le plus fort ou moins fort, et ça c'est tout à fait le contraire du premier, c'est-à-dire c'est le plus fort, c'est-à-dire je prends le premier argument que je juge pertinent, اللي يبان ليا مزيان وتنعطيه هو الاول. après ناخذ واحد moins fort etc. Il y a l'ordre nestorien. شنو هو l'ordre nestorien؟ تناخذ كاع les arguments les plus forts تنحطهم au début, puis عاوتاني تناخذ les arguments qui sont moins forts وتنحطهم juste après ces arguments là. من بعد غادي نشوفوا les différents procédés qu'on peut utiliser. شنو هي الطريقه باش نقنع شنو هي الطريقه الصحيحه pour argumenter, وغادي نشوفوها هادو هما اللي تنسميهم les procédés de l'argumentation اللي غادي نشوفوهم ensemble في la vidéo prochaine pardon. Donc d'ici là je vous souhaite un très bon courage. N'oubliez pas de vous abonner à ma chaîne, n'oubliez pas d'aimer la page français au bac aussi, qui va vous suivre tout au long de votre préparation pour l'examen régional, c'est-à-dire depuis l'apparition de cette vidéo jusqu'à la date jusqu'au 3 septembre si on peut dire, ou jusqu'à la fin du mois d'août. Je vous souhaite un très très bon courage, je vous dis à très bientôt et au revoir.